صباح الخير سيدي. صباح النور. خير، اللهم اجعله خير. مين جاينا على بكرة الصباح؟ ايه والله بكير كثير يا سيدي، رح اشوف. لا لا خليكي انتي، اطلعي ودي القهوة لسيدك، انا بفتح الباب. حاضر سيدي. يلا يلا جاي. فوتي سوريا. تفضل سيدي. يسلموا الايدين. الله يسلمك. بتأمرني بشي تاني سيدي؟ سوريا. عيوني. امبارح بالليل حسيتي على شي حركة بأوضة الحطب؟ يعني شفتي حدا نزل لعند مازن؟ شبكي ليه ما عم تجاوبي؟ ايه والله ما بسترجي يا سيدي. خايفة منهم؟ ايه خايفة منهم. وصل الحكي لعرضي سيدي كمان يعني. شلون يعني؟ قربي لي اياها. يعني عم يشكوا فيني وفيك. أنا وأنتي؟ ايه سيدي، امبارح مازن حكى لي حكي شي بيخوف، شي بيقشعر البدن يا سيدي. شو حكى لك؟ فوت نزير. روحي سوريا، روحي. أمرك سيدي. يا أخي إجا زكي من عند المختار أبو فهد، عم بيقول إنه أبو جمال وجماعته اللي طلعوا يدوروا على نادر وعمته لهلأ ما رجعوا. وين بدهم يكونوا يعني؟ بعدين يخبروا الكراكون. ما بعرف، بس المختار أبو فهد بده يانا نروح لعنده هلأ فورا. روح البس اواعيك لبين ما اخلص قهوتي. أمرك يا أبي.